سلام انتينا نسمع لنا تمام مية إيرتراون خم تجروا ينحسرن شكر كلهم زم صار كاميرا من نمن دا يسولهم ديتورينا ثم قادهم كردا تفتو سبت لكم على ساعات زي قال زي هاي معناته زي تريدوا لكم مسلم يغني اللي يسكت يغني اللي ميتين يا سأل كان محول سلام يوتيوب سرات قتلتي لما عندي لهم نزاق زعبات تاع السوشيال ميديا تاع مزارع نبر زعبات تيو كم عينة فيديو تاع تدري دمو سبسكرايب شير لايك ناغوركم ابسا سبسكرايب دمو نوتيفيكيشن على انا كليك ناغوركم خمس عدش انفورميشن بنا بقدم باخ ممكن كما تخطقوا تقديهم عنا دمو ذا سبسكرايب شير لايك بمحجاز نعهم دمو تبقوا فيديوهاتن حدش مزارعبتن انفورميشن زيناتاتن نباهم كما تقدموا تذكروا تقولهم حزين ابزا فيديو نقصل سلام بزعبا زس حاسيبكم لو تفوتوا نحنا خم حبر السبسي راهوا دارغارينا ينفلتن حكي كل غزي خوينات كل غزي سقاي كل غزي موت سدت كرتت كابتم قدامو تاباتنا اديتاتنا نحيز غاسي زوم حج زلو ولدنا خيترفه لو مست املاخ باخو دالنا خون حجس قريبنا بانو خون كودالنا انديو سلام خون انديو وي كمز عينت بزح تسفا زي ول تسفات حيزوم يم زنبرو حجي بتسفا ينبرو مهلاون برغ صبو نغري مخنياتو بزيل كابتخ نبرالو كابتو تسفهم قرب زوم اوت غيرنا ندخلنا كري انت فتينا غنسي بزح زتحاسب بزخونه اذا ابس اخوينا زرساناي امانيل اسرات مصحف اندي زنبب نيره ابزا مصحف على حاده ور حاده 2000 عام مهرز تصحفت ويكا زتحات متقطملا اتا قطمي كمزي اتخيد اخوخاي قعد كينات وصا قعد سلام اتو زمانات كتذكر زمانات كتفتو اخوخاي نتن اسمع حارسو خلمع وفير خبلع مسيلو خصقي مسمرعاتو خحقي اخوخاي قعد كينات وصا قعد سلام اتو ولدوتات كتذكر ولدوتات كتفتو اخوخاي نتا هوان رأى لمنا ايتو قحاف وليداخ تحقف هلخلخاخ تراقف وليداخ تدقف اخوخاي زمن سلام حرات اتمعات كبره اسات كي سعرره تنفاسات كي قمرره نروفتانا قالح غوجو خنطاطح ولدنا خناواح زمن حجزا قط معلات حاده ور حاده 2000 عام تمرت مصحفو اتز جمر زنبره خفله زمن تراي زيكونه اتز جمر زنبره موائل وي زمن قاللو تحيزخ مسيات محسن زلا مرياتو 2000 عام تمرت او كيناتينا نيرنا حجمانيل اتز نبره ناي كينات هوا اسكاخي حوس نتحدث زمن بخمس عينت محس انت قبلو كتقجل كلخامو عامل صنيحو خا خمس تشقو يخذكر كلخا نتسفا خزفات النغري مخنياتو مانيل كل تبز حلف الزمن زنبره خوينات ابكيعس منبار نخللو زمن يتمني كساب حجي كن فلكت هيبلنا امانيل اسرات 25 عامات اب سلام محير نبرالو حزبنا خا كساب حجي خا خوينات ورا خويناتنا يعرفه اكوادا نامانيل بزعبا زرس خغطم زغبرو مخنيات ننوي حفله زمانات كاب خويناتن ورا خويناتن اعرفنا زي نفلت مخاناي منالبات سمعكم ما تفوتوا تخيكم سي ليندي ايفكت بال حانتي كلس حساب الله اذا حساب تاي ترد مزلكم زخونه حساب باهلي لمدي وي زخونه سيستم نوح غزي كيمو تقصنح انت خيلو سي ناي مقصان تخلو ازي عبي نابنت قدم حدا عام زمرعو سب حدارن قدم 10 عامات زمرعو سب حدارن تلو كابتم عام زمرعون لعلي اتم 10 عامات بحدارهم صنح سب حدار بحج 10 عامات بحدارهم كقصلو زلوهم تخلو عبي ويكا نخلت تشع عامات كتنبب سنحت مصحف انتلا اذا مصحف زيا نزمص زلو 500 عامات كتنبب تخلا اتا لو متحتم مصحف كن بحج 100 عامات كتنبب زلو تخلو ازي صبيبي اذا قاسي نابنت اب هايمانوت باهلي لمدي اب بزح نغرات كريو نخلينا حدا نوح عامات زغره بالغاب كتقير ن 10 عامات كخيد صلح بالغ كتقير ازي يقلل ويكا حند هاجرنا 50 عامات بديمقراطياዊ سرعات درات كيصنيحه نزمص زلو 50 عامات وي 100 عامات بتسرعات نسخ تكسل عاب تخلطات الله حانت ديمقراطياዊ ባህል ዘይብላ ሃገር ግን ብድዲላ ዲሞክራሲያዊ ስርዓት ክትፈጥር አጸጋሚ ሕጂ ነዚ ክልሲ ሓሳብ ዚ ናብ ዝናትና ኩነታት ኣምፂና እንተሪእና ይኻሲ ነዚ ሓለፈ ክንደይ መኽብለኩም ኩሉ ዝተጻሕፈ ታሪኽና ሲ ብዛዕባ ኩናትን ወረ ኩናትን ይዘዘንቱ እዛ ክልሲ ሓሳብ ከም ተነጽሮ ኻሲ ሓደ ነገር ነዊሕ ዓመታት እንተረአ ከይጸኒሑ ብሕጂ እውን ዳርጋ ማለሲ بزخونه ذا مصحف كبر حونا تيدروس ابراهام انديو خاب احتام ام كل سيد لي صنعو غريكم تيدروس ابراهام زي اطراي زيكونه كلنتنا بز حصير غزي اب ام كل استحاتما مصحفتي سيد لي زلو سلازي اذا عمزيا عمل تنبابات مثل مخنياتو انا بوغناي ماليا زي بلوناي مصحفته هيابات يمسين زلو احتام ام كل خاخم تريوم زلوهم كونتار مصحف سيدو مالومو بزغاطامي لباو مسغنا يبصحايو ام بيبنا انتو دينا يخا رئيتو وي حساب كلوناي
كساب شعوغن نسخمون كتنبوم درليخم ناب أحتامهم كل زواريلكم كأحز بلوكم مسحاب كتمرسو تغليهم Thank you سلام انتاينا نسمع لنا ህፃን ክንሱ በቶም አለው ዝበሃሉ ናይ ዓለምና ዝዝውሩ መራሕቲ ካብ ትራምፕ ክሳብ ክርስቲያኖ ሮናልዶ ኩሎም ፍሉጣት ሰባት ሰላም ዝብልዎ ምኽንያት እንታይ እዩ ገለ ብዛዕባኡ ታሪክ ኣብጨልኩም ኣለኹ ወዲ ንጉሳት ዝኾነ ሞሮካዊ ልኡል ኤል ሓሰን 8 ጉበት 2003 ተወሊዱ ሕጂ ክሳብ 2026 ወዲ 22 ዓመት ኮይኑ ይርከብ ከባቢ 2015 2016 ኣብ ራባት ኣብ ዝነበረ ወግዓዊ ስነ ስርዓት መንእሰይ ሙላይ ሓሰን ሰባት ከም ባህላዊ ምልክት ምክብባር ክስዕምዎ ኣብ ዝፍትኑ ኢዱ ብምስሓብ ብከምዚ ዝፍለጥ ወዲ ንጉስ እዚ ጉዳይ እዚ ገሊኦም ከም ባህሪ ጭካነ ገሊኦም ከዓኒ ከም ክብሪ ይርእዎ ኣብ ከም በዓል ቲክቶክን ዩቲዩብን ዝኣመሰለ መድረኻት መዛረባ ኣርእስቲ ኮይኖም ይርከቡ እዚ ዘገርም ባህሪ ከም ዓማፅ ልኡል ወይ ከዓ ትራንዲስተር ዝኣመሰሉ ሳጓታት ካብ ህዝቢ ክለግዎ ጀሚሩውን ነይሩ ደገፍቲ ነቲ ተዛማዲ ዘመናዊ ቫይብ ይፈትዎ ሓደ ቆልዓ ንመጻኢ ንንጉስ ኣብ ወግዓዊ ዓለም ጀርሚ ዝኾነ ኣረጊት ልምድታት ዝነጽግ መብዛሕትኡ ግዜ ኣርትዖታት ቲክቶክ ድራማዊ ሙዚቃ ስሎው ሞድ ነዚ ኩሉ ባህርያቱ መስሓቅ መግለፂታት ብምውሳኽ ናብ ጽቡቕ ስምዒት ዝፈጥር ትሕዝቶ ይቕይርዎ ኣብ መላእ ኣካውንታት ብሚልዮናት ዝቁፅር ርእይቶታትን ይርከብ ትምህርትን ተውህቦን ናይ ዝቆልዓ እንታይ ይመስል ፍቅሪ አቪዬሽን ኣብ በረራ ዓሚቕ ተገዳስነት ኣብ አቪዬሽን ትምህርቲ ቀፂሉ መጀመርታ ስድራ ቤት ዘይከምቲ ናይ ኣቦኡ ናይ ሕጊ ድሕረ ባይታ ንሱ ውን ናይ ፓይሎት ትምህርቲ ወሲዱ ይርከብ ኣብ ስፖርት ውን ይነጥፍ እዩ ኣብ ምዝዋር ፈረስ ክእለት ፈረስ ኣብ ኣፍራስ ዓረብ ኩዕሶ ሰኪዐት ከምኡ ውን ኩዕሶ እግሪ ናብታ ካልእቲ ቪድዮ ንሕለፍ ሞት በፂሑ ነገርኩም ፀኒሑ ንሕና ደጋጠመና ሓደ ግዜ ኣብዛ ጥቃ እንዳዳ ኣውስታ ትበሃል ኣብ ካብ ቃኛ ወደ ላባር ኣርሰናል ተሳዒራ ሓሪቁ መፂኡ ክሰቲ ጀሚሩ ማለት እዩ ሰሪል ካብቲ ኣብ ህይወተይ ደሕዝን ደጋጠመዩ ነዛ ሳሳሳይት ኮፍ ምባል ከልእዋ ይፀርፋ እንታ ግደፍ ተወልቶ እንኳን ንስኺ ፀርፊ ምፅዋር ሲንጋ ኣርሰናል ተሳዒራ ምፅዋር ሲኢና ያለና ክብል ጀሚሩ ሓደ ክልተ በሃሉ ቀዲማ ብጥርሙዝ ተሃርሞ ኣብዚኣ ትሮክሌር ኣርተሪ ትበሃለላ ያፈጋ ዓቢላቶ ኦሮታ ስጋ ብድመፅኡ ንዕድል ኣይረኸበን ብህይወት ኣይፀንሐን ማለት እዩ ኣልኮል እዚ እንተን ነገረኩም ኩላና ደጋጥመና መጽሐፉ ናይ ማኸኣለን ነይሩ ሓደ ሰብኣይ ሓደ ግዜ ሌታው ትሊታ ዘኪርኒ ሰኺሩ ቆልዑት ሓሚሞማ ሰበይቲ ትድውለሉ ንዓ ቆልዑት ሓሚሞማ ኣለዉ መን ክስቶ ሓሚሙሎ ትብሎም ክልተዮም ቶም ደቁ ገዛ መፅኡ ስኺ ካብ ዓሚርና ከለና ክትርብሽና ገለ ኢሉ መፅኡ እዞም ክልተ ቆልዑት አንጠልጢሉ ኦሮታ ኣብቲ ሆስፒታል ኣምፂልና ምፃቢሉ ድርቢ ኣቢሎም ካብ ክልተኦም ሓደ ሓሚሙሎ ረኣይዎ ኢልና ማለት ስጋብ ክንድዝዩ መንነትካ ዝሕድግ አርሰናል ማለት ንደገፍታ ኣብ ርእሲ ዘለዎም ናይ ባንክ ዕዳ ኣብ ርእሲ ክኸፍልዎ ዝፅበይ ዘለው ናይ መኪና ዕዳ ተወሳኺ ዕዳ ዝኾነት ጋንታ እያ አርሰናል ንደገፍታ ናብ ጓህ ክትሸምም ዝተመስረተት ጋንታ እያ ደጋፊ አርሰናል ኮንካ እዚ ኩሉ ዓመት ብህይወት ትነብር እንተለኻ ዝኾነ ዓይነት ሽግር ዝኾነ ዓይነት ብድሆ ክስዕረካ ይትእልን እዩ ምክንያቱ ኣብ ዓለም ከም ናይ አርሰናል ዓሶ ዝብርትዕ ሕማም የለን ንዑ ተፃዊርካ ትነብር ክሳብ ዝሃለኻ ድማ እብለካ ኣለኹ ሞት ጠቕሊላ ናብ ጥቓኻ ኣይክትቀርብን ስለዚ ኣብ መወዳእታ ከስምረሉ ዝደሊ አርሰናል ማለት ብዛዕጎል ፈትኑ ዛዕጎል እስኩ ድቑ ድሕሪ ሕጂ ክትፃወት እንከላ ከምዚ ናይ ሴኔጋል እስኪ ክዳን ማልያኹም ሲ እስኪ ኣድግምዎ ከምቲ ዝበሃል ማለት እዩ እስኪ ኣድግምዎ እስኪ ማልያኹም ብድጋም እንተሰለጠኩም ብጥንቆላ እንተሰለጠኩም አርሰናል ኣኽለኒ ለለኹ ኣኽለኒ ኣንቲ ደንብዝ ሕጋንታ ኣኽለኒ ንስለ ደገፍትኺ እዚ መስዋዕቲ ዝኸፍሎ ዘለኹ እምበር ኣነ ደጋፍ ኩዕሾ ይኮንኩን ኣነ ግድሸንን እዩ አርሰናል ቴምቦ ክትፃወት ዝግባእ ጋንታ እያ ሓደ ብባንኪ ዕዳን ብኻልእን ልቡ ጠፊእዎ ዘሎ ፍጡር ንአርሰናል ክድግፍ ኣይግብኦን እዩ ናብታ ካልእቲ ቪድዮ ንሕለፍ ንዛ ኤርትራ ከምቲ ሰማዕሞ ልፍዓተይ ተስፋ ይቕሬታ ሓቲትሉ እቲ ቪድዮ ንርአዮ ዘለኩም ሬቶ ኣቕምጡ
ናይ ድጊታቸው ናይ ጀነራል ጻድቃን ኢንፋክት ባዓልና ጀነራል ታደሰ ወረደውን ባዓልና ናይ ዶክተር ደብረጽዮን ናይ ዓለም ገብረ ዋህድ ገለ ሽማት እንትነብለየ አልብለየ በመጓስን በምዝንጣልን هو ሶ እዚ ፖለቲካ ትግራይ ካዕርደ ይኸውን ብዝብል እዩ ሶ እዚኣቶም ኩሎም ይቅረታ ኩሎም ይደል ማለት እዩ ብዙ ክርደል ዝደል ሶ እዚ نبتا خليت فيديو نحلف سلام اميك الله ويا سرين لنا سلام الله تبارك مقدس اللي انا غيرت كده تشكر له وينك بك انا سعيد الزلخ يخبرك يا ما سرايك تصرف قبلك انا اكلت تصرف انت كان سلالو تاسك وينك يا ما نبتا خليت فيديو نحلف كلهم صليهم صنع عبيك يا بلو عبير ريتك تايت بتشخصكم صيت تايت تدرب كذا بتقصاي بعت السيد انا خمزيك بعرات صنعنا دينو بجد ناتي وشلا ناتي مسيو تايناتو مسؤو فاشلوهم تسرحوا خمي انا سري انت زي باي باي أتحنصنا من القدر لمسكي كم زم زي ولا ساعات خاصتي على مو أفتح على فيديو أنا قصة تايول الناس مري قال كدان كتجزء نبحده عند خداون تناتو تنكلا قرد نايت تكالو بيلو قدم مأتوا برسان عيباتو قطعتكم زلوا نجرا قال جن نتموش زنبر عماولنا تملكتت عوش زلوا كالوت عماول دا سلم تاي برسام حيزم ملو بلاتو وتحيزم مزلو برسا عوش زجاج أو برسا مقانو الناقل سلام كله قا كلا عميل برسا حيزم مساتمو بأخبرت سقيلي أتوا قال كأبة تزرع تتجرما سلام سلزخون كوديخا برسايت متل نزل خيل حاتوتو برسا كهابوتو فتسمان أبتبتي كم زي تأتو دوجيم مسنجرا خاقوال نسخات رأيكم كان كم زي تجبر زلخا إلى برسا هباتو أتوت كداننا مريضة تنكلاون ودي ددحري أن خديك كتاتلا جمرة تدولي خدان مريضة نبتمعك أن خفلاتيا نعقنتهم كلها ودي حجون ددحري أب مخد نتمجر جخفيتو يغريتا نبين خقد فكيك النبلا قال كأب أقول متنا رعيت كم زيلو تخفيتم كله كداني كغيرك النبلا تمو نسخاء أنا نخد كيري أي كل كخنيلو ملسلا قال بحر كان نتخدان أغميتا نماناجر نخد سوا على حتتو نسون إن لاقصي نماناجر نايتتكال سوا على دحرسو سنة دقايق ماناجر متيا انتا يتسقميلا نتقار نحتتو قال أمونغو آتيا سلام نسخريخ ماناجر نايزتكال إلا توكستا اتماناجر سمانا جيرا نايتتكال ماناجر نسا مخانا قلصة اللامو قال كاغتسيلا أنا خاء أيريس بحال سرحتن يوخم بزي والحاد مقنيات بحيل بورساي وسيد اللي كالاي كاها نبز مغير خداون تتختيلن بممسا مغارجاتو خفيتن كله كداني كغير كقدد نصنيحو إلا ترعنا أغربت ماناجر جن ولا حنت نجار كم زي تفترة سلزي انت ايتو تسقم كتحب ايو زدلقيو نجار الذي خينو ويس اذا قردنا نخير ايو زفرحكيو نجار لكيو بلتا قالوا انت قريما اولو اكالي كري ان عيدلني بلتا مو نتا ماناجر دما الناس حاقت بزي فرحي صغيلا كدانا خد كير كم تخيل نجارتا قال كابتن داخداونتي كم تخيد نجيرا نتقارد بورسا نخيبا مسحاتو تتودما اتا ماناجر بورسا نخيبا خلقيلا نبرت سريع كن مهدام كتعمكي بأسفة يركي تخدي مسلا كله كم زي يسرحني مساي إلى نتقارد خلهم أتم عماويل كابتي إن دخداونتي كوة أخو نقرمن مع صفحات حبرته نسون مايكروفون غيرو كل سب كابتن دخداونتي كوة أخو مزلوا حبره نتمنى جرك بحسوت زترتر تمسيلا نتاقوال كدانا نقطو صحاتتا أب كمزون كله خاطقوال تليفون تدولامو نقتقبلا بورصة نخبو حاتتهم ماناجرجن مجمرتا خنفتشكينا بدحري دلاي كتجبري إلى كدانا خطو صودقي محاتتا قال بحركان كدان كوصيو كتبلني مسال يبلكن أنا ون أي جبروني إلى ملست الله ماناجر نتقارد صبق غيرو نخكتات الحبيرة بوليس حزاقة متسخدت بدحر زي بوليس مصيو نتا ماناجر نتقاردن بسمم صويعو نبتا خليت فيديو نحلف يغني اللي اسكه يغني اللي كبلي ماتي زي اسال كان نزحوي يغني اللي واي بيقرقم كم زغتو جميركم وعمتم بيدناس لنا كاي يقولون اي فلوت نديو اس بيقري تسائلو ديك تصدقي ابيت
أبيت أرتي يغني اللي بعل زيا توابعي ذكر كايا يغني اللي فنجالي ذكر كايا يغني اللي تحمو وصي كاني يغني اللي إذا فنج أيدا أقول بابر اسمه طوياس طيو خان نزحوي بعل زيا كأقرب حسس لها كان بردحان تمثل يغني اللي زحوي وردها باللي زحوي دحان كاب سئلي أو أرزق ما كانوا مياس جورزهم خواتي يا عبد الحليف يجري حدا سبسي لنا نيرو سي ما شاء الله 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 عليهم كحسايلكم بلوغهم أنا زي حوي ويجي وهتا تسكي سكي سي كلا أتعدي اسمه نبتا خليت فيديو نحلف أب كندا تفلتوا سبت لكم أب ساعات زي العلمان نمجيزة ده يوم جوارو مغنياتو إذا تريبوا دلوكم مثلي أب زسوم نزي أب كندا زتوز ده مثلي كندا العلمان نمجيزة رئاتو زي تفلت عقن قوتري ناي زحلي أجات أمريكا ولا أفتهجر كسب نيجاتيف 50 لعلين إنها خدي يركب دلو مالتيو أب جل كتمات هدما أب عالمنا أتنزح على كتمات تبهايلن يتوع علوا أب كندا زركب هذا أب جل محبرة ومرخبيتات بزحات إرشاوين مسلتات شيركب لور إخما مالهم مكاينهم بمولو تعفينا والحنت مرأيد بهالي ولا كفحرون ريخ مالهم إذا زي تري ورد لهم مثل دم أنا يتكتم مولو إمالتي بخمي مجد تعاتين كم دلوا مالتي درار لزين بزدلوا ناي باركين بوتاي مكاين تعشقن مالتي من الوقت بزعبا زيهم سب زيهم أب يوتيوب تزارينا لنا قد فوق مالتي مهنات وساعات نياتات كونوا سلزخولو مالتي زي أجات مدلوا زحلقن نعلم ولا أسم بدي يركب على مالتي لذا أبزح قرات زتفلت وصبات نحرر لكم كوين دايم جور لهم نبتا خليت فيديو نحلف مبزحتكم بزح ماي مستعد تعيد مسلوكم علىهم let's get to work بمسرته أكلاتنا لك عقن ماي مس عقن شو تتحيز دمتيات وسد explicit دخونا مالتي أنت دا تعقن ناي صوديوم بوتاسيوم نابدمنا دلو تمازابيع نسقى ديهايدريت قون زيوم دما بتوم anti diuretic hormones دبهالو angiotensin aldosterone دبهالو هرمون يمحدر عقن صوديوم أنت دا بتعم جوديلو نسقى هايبونايتريميا دبهال حمام تحمم إذا دما سقاب قتلك يقولي كأود بقى سجن أنتي هايبونايتريميا نتي excess fluid كسدد كبل دبقى سديهايدريت يجبرك مغنياتو سقاب عقن نايماي أو أكلات كارلو كافتا عقن نايتشو كل ود جبو دبز حد قانة أكلات كان زي كلير كجبرين حسب زي فوقي برين هلوكا فين تقطع تقلقها حجي نتوم إكسس دخون واتر كتقلق كتبل نتي إكسس دخونه وي زيادة ما كتقلق كتبل أكلات كا قلتي فانا بشنت توزدك مالتي حجي قلتي فكا خشين كلا خانتي خات جبر دلقا مسؤول تسيرهم بتعم بزحت معدنات كخدت جبرة مالتي اوكي أكندك أس ندابلت بدقبات وزدو إكسس ويدما كبع قانون لعل دخونه ما كتقلق كتبل مسؤول معت معدنات حزات الكاتوتس إذا دما أزيو وحد دخونه ناي معدنات عقن كهلوكا بوبيلكا ها ديهايدريت كتكون تقل ديهايدريت مسرته وحد عقن ماي مالتها يكونن معدنات دي معري كوين مالتي نبتا خليت فيديو نحلف هلا يا زغل عبونا تبي تصدق بقى اي ماما أمامين فليت أنا رأيي زي نتنقل تأمر تعال تخيل مدري حاولي غير كاسة تعال تقاتل تعمل سالي إيدي وارخ من سديد الخمسيكي كيكي أنا سكيكي خل أجزك أسد الليلة عمي يصفر عمي قنيلنا تبارخي ميت أنا هاكي لحسكي يخلي بارخ نبتا خليت فيديو نحلف اهدى أساس اهدى قلنا نتين تعيتات الشيطان أيحلفلك أملاخ أيحلفلكي كيدي بعلك فلتي أيحلفلكي قلنا نت نقول نسيتي تتصبق عندها جن قلنا نت خبيراتو أيتا كاكن زيا بقى شنو فهملو تصبح تصبح ديتخل وما عساك ودا دستمولو نشرح دلنا نحنا قد داين فوت خوينا دستمولو نشرح بينا خلنا دستمولو نشرح ترى خاط ايتاس حنت ايتا يكون حمش ايتا تقبل حمش انجرا دايزي تعالتي كاكن زيا ايتا كاكن زيا
أتوم سب دكان أب دكان تجوزوا دلهم أب دكان كينكم تشترون دلهم حقوا زوان با يعبي يبا بلوا يعبي يبا بلوا وا حنتي كنت درجة كنت يرو ناشطكم مزي كنت زيا كنت يرو كنت زيا وأنت كل سبنا يربح أخوين مع أبوك يا أخ أنت أتوني نزحرق أنا نبتا خليت فيديو نحلف نشنش زربا كمزي مشالكا بتناتو استي توازين دي دبل قل كمزي اي كي إليو اي سي إليو مشالو كوميتاتي سرحاتو مغنياتو كمتي أفتاناي سيما فوروز قبر كايا سرحاسني كمزي نايلاك سمتيلوس أسي بقى خمز برهان كوينو أسي حق خمشنش سوري سوا قلقليلوس بوزحت لاقيتو نيرو حجي منالبات زي يرتراونوتو زي رود أسب ويدما مش بزعبة هجور خفل زي كل عين سبي لخ قلت خل أنا معي بزقات أنا مالتيو إرترا خد فتو خد قال نشخش حوي حجي برهان كوين والعيك أدم كامني راح حجونكم ولا نزل أنا ممكن أخذ كونه سوا حوي انتي مسيلي كبزيا نجنش كم زي كوميديان كون جدلي كم إرتراوي دخم سبيل كنمو دي غيلة تحت تكغى إرتراوي دي أو حتى كغيل يكون معناته إرتراوي يمرروا يحسموا يتقموا يخفأيو نعخ تصرفك خلي نتحلف تصرفه خلي هاجر تصرف سب هاجر دنا السب إرتراوي أيكونن ولا تحسيرات حزوا أيكونن سلزي بعلنش نش كم زدقس لزغودو كوميديان كويكونن لحر قلت أنا تصب غير مستيرو فلتندي أبزع يدلين بزعبو مغنيات درجات مرتو فلتا أنا دحر قلت أزيل لغول دمهر دنا بري دحريو خيد قال ولا حنتو نسرحهم كولعي كلهم بزي عن جورهم حجي نعي نوان وني دلمبر نش تنكي في فلتني يكون أيتم كفوني غا ثم ترب عنجل دبول أيتم كفومني لبامات تماهيرهم دمولو سيم زبلي نمبر بعد نش ولا في مخا خسارة يقولون نزهجر سلزي السوم تعرفوا مخا كرتم ملي يسحق أنا بجزء كرتم بال كم تسوي سحق يسحق أنا هذا نش كم تسمع كا ونش اللي كان ده رئيس معك أخوين حمومي أنا بعد قطعنا قبل كان سلزي كم بزح كير أنا يوم كنسوقرهم حشنا نبتا خليت فيديو نحلف إيرتراون خم تجراوين حسر على يا خاي تجراوين نبتا خليت فيديو نحلف شكر كلهم زمسار كاميرا مان نمن دا يسولهم زي تورينا صبق عندهم حمق عندهم كده فانا كده بدي تعيه تعيه دي تعيه انا لماني فات مسلكه حنساتن لماني فات مسلكه نزي تانغري هنا ابي فوتو مباسيرا دون ولا فوتو زارا ماشي إذا زي هذا لما تجمر زارا فوتو زارا فوتو زلا هذا زي تعيي له تالنتي كاروت كالو مالتي نزيم تعيات بجاخ مخبرهم وا نخلهم علون بن خندينا يموتات شير زولو زي كونا شير كل زول ازيام قلنا حلنا زلون ويد ما طبق زربا وي كانا صقمات امشر زولو مالتي كلهم عين لخاخم نزوم كامسب كاميرا قطا ما يكون نزقدسنا نابنت نحارة صقم قديحهم شر زولو كاتخينهم بناتهم كاميرا تصقم بزحات سبات تليفون وسيلهم حقس كله يقدسناهم نتبع عيوم نعم قطا ما يكون زقدسنا شر زولو نسبي مهردو نبتا خليت فيديو نحلف تمام 100 قفل قف سلام أنا حاوهم إرتراوي إدريس بال زمتهم مزلهم سيناي أس كسل كذا زارب أوكي يا تتيجينو يا سينا ما تجمع له أنا كابيسنا أنا خالص سامعنا أنا زفلت أقول بالله نزرع شاي ده يكون زلوا زنزفون حالكم توت يا سمش كبجغة حوابرنا دقت حوا ولا حنت قبرك إني أنا زفلت أقول بالله مسؤول تزرع روته دليهم كنت يا خاطر الزق أيضا أنا حتى إنه حتى تاخذ نقرأكم أوكي أنا ولا حنت قبرك إني أنا كما أخي إن بعد إذا خفل ليس إني بكم زي توتات يزلوا ما أنت أخبر بخفل ليش لا سامكم كم زي ود ودي يعني دس بعد اللي يقون الزينة تاتينا نسمعنا
እንታይ ይመስልኩም እስቲ ሓሳብኩም ኣብዛ ኮመንት ጻሕፉ ሲጀመር ቀጭን ወንድ መብዳት ላይ ጎበዝ ነው ጋይስ ናብታ ካልእቲ ቪድዮ ንሕለፍ ገለ ርጉማት ሰባት ዋላኳ ህይወትካ ከበላሹ ዝኸፍአ ግፍዒ ኣብ ነፍስኻ እንተፈጸሙ ኣምላኽ እንተ ፈቂዱ ግን ህይወትካ ከም ዝመዓራረን እቶም ርጉማት ሰባት ዝፈጸምዎ ነገር ዛንታ ኮይኑ ከም ዝተርፍን ካብዚ ኢኻ ትምሃር እዛ ትሪእዋ ዘለኹም ካሚላት መህዲ ዝተባሃለት ኢትዮጵያዊት ቅድሚ 19 ዓመት ተማሃሪት ናይ ኮሌጅ እንከላ ሓደ የፍቅረኪ ዝብል ሰብ ናተይ ተዘይኮንኪ ናይ ካልኣይ ትኾንኺ ብምባል ናብ ዝጽቡቕ ገጻ ኣሲድ ደፊኡ ንህይወታ ናብ ሓደጋ ኣውሪድዎ ካሚላት ድሕርቲ ዝወረዳ ግፍዒ ገጻ እኳ እንተ ተበላሸወ ብህይወት ንኽጸንሕ ግን 21 ጊዜኣ መጥባሕቲ የራ ፈጣሪ ብህይወት ትረፊ ስለ ዝበላ ግን ድሕሪ ብዙሕ ነገር ድሒና እቲ ድሕሪኡ ዝቐጸለ ዛንታኣ ክትሰምዖን ከለኻ ወላኳ ብዙሕ ሰብ ነዚኣስ ዝምርዓዋ የለን ዝብል እንተነበረ ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ግን ዘፍቅራን ዝፈትዋን ሰብ ረኺባ ክልተ ቆልዑ ወሊዳ ኣብ ፈረንሳ ፓሪስ ዝሓሸን ዝበለፀን ናብራ ትነብር ከም ዘላ ትማሊ ኣብ ዩቱብ ናታ ዛንታ ኣብ ምስማዕኹ ብጣዕሚ እየ ተመሲጠ ብርግጽ ኩፍኣት ሰባት ኣለዉ ንህይወትካ ዘበላሽው ለባማት ንቑሓት ሰባት ከኣለዉ ንህይወትካ ዘመዓራርዩ በዓል ቤታ ኣብኣ ዘለዎ ፍቕሪ ኣብ ደቁ ዘለዎ ፍቕሪ ትማሊ ኣብ ዩቱብ ምስ ረኣኽዎ ብቋንቋ ኣምሓርኛ ብዝትፍንዎ መደብ ብጣዕሚ እዩ ደስ ኢልኒ ሙሉእ ትሕዝቶኣ እንተደልይኹም ማራኺ ወግ ዝብል ኣብ ዩቱብ ቻነል ክትረኽቡ ትኽእሉ ኢኹም ሊንኩን ኣብ ቦታ ፌስቡክ ናተይ ኣብ ቦታ ናይ ኮመንት ክገብረልኩም እየ ናብታ ካልእቲ ቪድዮ ንሕለፍ እዚ ሚል ዝበሃል ሓውናስ ምሸላ እናዛረበ ከሎስ ሓንቲ ሓፍናታ ቪድዮ ሸር ኢላትለይ ማለት እዩ ርእዮ ልበይ ተሰይረ ከም ኩሉ ሰብ ንብዓት መፂን ምስ ረኣኽዋ ግን መጀመርታ ንዑ እንታይ ኣኽብሎ ድደሊ ኣጆኻ ዝሓወይ ሓሊፍካዮ ኢኻ ሰጊድካዮ ኢኻ እግዚኣብሔር ከዓ ትበልዕ እንጀራ ኣቐሚጠልካ ኣሎ ጥራይ ስኻ ትሕሉፍ ክሓልከካ ዕድል ኣይትሃቦ እዚ ረኺብካ ዘለኻ ዕድል ተጠቒምካ ንነብስኻ ሕውያ ሽኮሪና ክብለካ እየ ዝደሊ ነቲ ፓብሊክ ግን ከምዚ ዓይነት ቪድዮ ክንርኢ ከለና ደንጊፅና በኺና እንዲና ሶቕ ንብል ከምዚ ነገር ከጋጥም ከሎ ወፂኡ ክነገር ከሎ እንታይና ክንገብር ግባኣና ከባቢና ክንፍትሽ እዩ ዝግባኣና ኣፍናህና ስድራ ቤት ኣሎ ድዩ ቆልዓ ኣዲኡ ዝሞተቶ ኣቡ ዝሞተቶ ወድሱ ክኸውን ንኽእል ዘኽታም ክኸውን ንኽእል ከምዚ ፐርማነንት ገዛ ዝቕመጠሉ ዘይብሉ እንዳኸስቶ ክብል ተሪኢኻዮ ንሕና በዚ ንሪኦ ዘለና በዚ ኣሕዋትና ድልጉስልና ዘለዉ ሶም ዝሕለፍዎ ንዓና ክነግሩና ከሎ መዘናግዒ ይኮነን ኣምላኽ ስእሉ ንሓደ ሰብ ብሳከት ኣይሕልፎን እዩ ብሓደ ነገር ክሕልፎ ከሎ ፅባሕ ንጎ ኣፍ ክኸውን ነቶም ኣፍ ዘይብሎም ስለዚ ደልዩ ኢለ እየ ዝኣምን ንሕና ከዓ ከም ፓብሊክ ንፈትሽ ውሽጥና ኣለዉ ድዮም ዘኽታማት ኣብ ቤተሰብና መን ይሕዞም ኣሎ መን ይሕልዎም ኣሎ እንታይ ክንገብር ንኽእል እንታይ ከ ክንሕግዝ ንኽእል ንእሽተኻ ከለኻ ዘጋጥመካ ሽግርን መከራን ሽዑ ኣብ ሰርቫይቨር ስለ ዘለኻ ትነብሮ ኢኻ ምስ ዓበኻ ግን ሓሊኹ ክሕዘካ ክእል እዩ ሓገዝ ተረኺብካ ሜንታል ሄልት እንድሕር ደኣ ሳይኮሎጂስት ወይ ገለ ሓገዝ ዝሕጉዝካ ተረኺብካ ኩሉ ግዜ ውሽጥኻ እቲ ነርቭ ሲስተም ናትካ ብቐዳማይ ኣብ ተረፕ ንዛረበሉ ነበርና ንሱ ስለ ዝዝውረካ ንሱ ከዓ ካብቲ ናፍቲ ቅሳነት ዘይብሉ ናይ ሰርቫይቨል ሞድ ስለ ዝነበረ ከቢድ እዩ ንሓደ ሰብ ክሳይ ከብል ሶ ብዓቕምና ከምዚ ዘረባታት ክንሰምዕ ከለና ኣብ ክንዲ ኣፍካ ሕዝ ገለገለ ኣዋልድ ሕጂ ንሳሮም ብቐዳማይ ሱቕ በሊ ታይምስና ኣዲ ክትዛረብ ገለ ትባ ነርኩም መምሃሪ ክኾነና እዮም ዝዛረቡ ዘለዉ ካልኦት ቆልዑት ከምኡ ከይሓልፉ እዮም ዝዛረቡ ዘለዉ ንዑ ከዓ ንሚላሓውና እንታይ ክብሎ ደሊ ሚላሓወይ ኣጆኻ ነብስኻ ይሕዊ እዚ ሓሊፍካያ ዘለኻ መከራ እዚ ርኢኻያ ዘለኻ ሽግር ብዙሓት ሰባት ዘይፈልጥዎ ኣለዉ እስኻ ግን ነቶም ናብታ ካልእቲ ቪድዮ ንሕለፍ ሰላማት ደቂ ዓበይቲ ያው ከዚእ ካብ ድቃሰ ተላዒልና ዝኾነ ነገር ኣስተዋይሱ ቀደም ገዛና ኣውደ ዓመት ምናምን ክኾን ተሎስ ልብራዘር ምናምን ይሓድዎም ያው ኣነ ላ መጨረሻ ገዛ ስለነበርኩ ተላዓል ግዛዕ ተባሂልካ ጥብሲ ዱለት ቀይሕ ፀብሒ እኒአኩም ኣዝና ኣውደ ዓመት ነገር እሱ ብንግኦ ተላዓል ግዛዕ ተባሂልካ ኣኻ ትበልዕ ከዚ ክኸውን ድላጤ ምስ ኮንኩ በይኒ ምስ ወፃኹ ማለት እዩ ከመይ ጌራ ኣውደ ዓመት ይሓልፍ ኣለኹ ኢነርጂ ምስ ኣቦወለድ እሱ ብቻ ይኾነ ኣፍቲ ኣለኒያ ማለት እዩ ከመይ ልበለ ዝተቀቀለ ኢንዶሚ እና ሓደ ግዜ ኢለ ኣውደ ዓመት ከምዚ ጌርካ ይሓልፍ እዩ ድማሊ በቃ ጓዓዝካኩም ናብታ ካልእቲ ቪድዮ ንሕለፍ ትክክል ጋጥመ ነገር እዩ ኣብ ካናዳ ሓደ ሳይ ምግቢ ሰሪቕካ ተባሂሉ ይእሰር ለፍርዴት ምስ ኸደ ዝዓቃቢ ሕጊ ዝባን ንስኹም ድኹም ሰሪቕኩምዎ ኢሉ ይሓቶም እዞም ሰብኣይ ኢለ እዋ ኣነ እየ ብጣዕሚ ስለልጠመየኒ እዩ ኢሎም ይምልሱ ካብዚ ህዝቢ ፀጥ ይብል ዝዓቃቢ ሕጊ ለ ምስራቅ ብሕጊ ሃም ንቕፅዕ ትፈልጡ ኢኹም $10 ቀፂዕኩም ነይኹ ይብሎም ዝህዚ ሕሾሽ ክማል ይጅምር
زعقال حقي اسكم تخفلوا هملي تقولوا سلالفلت $10 بعليكا جباي كخفلوا لكم يعني او زقني يودي تلعلي يلمو او زكفل لهم ساعات كلهم وانجلنياتاتهم او يساي الكيموت بان السر قولوا كيتم ايكم تنبر لهم ازلل لكلاتكم طفاتي كلهم $10 قزعكم نيخو يلمو كلهم $10 ناو $410 يك زلتاك قرش للجمع او يساي باو كذا فيديو تاي تمارهم اكو منصحف لي نبتا خليت فيديو نحلف استري ودو لكم فيديو نايزالو معانت على سنبر فيديو على 27 ور 2026 قدامي معلت مزغبان ኤርትራውያን ተጀመረሉ او شتي ጓንዳን حدش ስደተኛታት እዩ ان بخمز መንገዲ ድማ መኽፈተ ተገይሩሉ ማለት እዩ በጣም ይሕዝን ግን ካብ ስምዒታት ረሐቅ ኢለ መንገዲ ስርሐ ክሪኦ ከለኹ እዚ ከምዚ አጋጢም ዘሎ ተግባራት ናይ ምንታ ክወዘና ይኽእል ብሰፊሕ ቪድዮ ሰሪሐ ኣብ ዩቲዩብ ዝርጋሓልኩም ምክንያቱ ነዚ ዝሓለፈ ሓደ ዓመት ሙሉ አበናይ ቤት ጽሕፈት ናኣቱ ከም ዝነበርና እንታይ ንገብር ከም ዝነበርና እንታይ ሽግራት ሓሊፍና እዚ ነገራት ዝተበጽሐኩም ደለኹ ነገረኩም ስለ ዝደለኹ ማለት እዩ ካልኣይ ነጥቢ እሱ ምስሰማዕኩም ነፍስኩም ኣብኡ ትዋሞ እዚ ቪድዮ ምስራኦም ሽዑ እንታይ ስምዒታት ይፈጥረልኩም በብውልቅኹም ክርዳእኩም ይኽእል እዩ ማለት እዩ ስለዚ ብዛዕባ እዚ ብዙሕ ኮመንት ክህብ ኣይደልን እየ ማለት እዩ ምክንያቱ ብሰፊሕ ክገልጾ ስለ ዝደሊ እንታይ ሽግራት ሓሊፉ ነይሩ ናብ ምንታይ ከተበጽሕ ነይሩ እዚ ከዓ እንታይ ሳዕቤን ከምጽእ ምዃኑ ማለት እዩ እታ ቪድዮ ክሳብ ዝሰርሓ ግን ክሕልፎ ዝደለ መልእኽቲ እንድሕር ኣሎ ኮይኑ ክፋእና ንደጋ ኣይነውፃዮ ወላ ሓንቲ ትረብሕዎ ነገር የብልኩምን ካብ ቲክቶክ ወላ ሓንቲ ትረብሕዎ ነገር የብልኩም ካብ ካልእ ነገር ቪዲዮታት ተሰሪሕኩም ናብ ሶሻል ሚዲያታት ምዝርጋሕ ባዕልኩም ክፋእኩም ንደገ ምውፃእ ኣቋርፅዎ ንነብስኩም ኢኹም ትውፅዑ ዘለኹም ተበዲልኩም ሲ ንነብስኻ ኢኻ ደግማይ ትብድል ዘለኻ እምበር ካልእ ኣይኮነን